ماشي تسلم يا اخويا يا ابني حوض شناكل جامع عيد شناكل كلها وجايين يا معلم. يا نهار اسود. طيبين رمضان كريم عليكم يا رب. عاملين عرض عشان رمضان. اتفقنا كلنا دوت ايه، بس دوت مش اي فلوس. المفروض اعمل لك ايه يعني؟ يا عم بتعمل ايه؟ اتكل على الله ربنا يسهلك الحال. هو ده اللي ما تاخدوش عنه. حصل ورا دوت ما صدقنا خلصنا منه واتحبس. لا يا عم ده راجل بلطجي يا عم، ولسه طالع من السجن وبيلف على المحلات بياخد اتوات، واللي معهوش بيزعله زعل وحش. سنة بتولع. طب ايه ده؟ ايه ده ايه يا عم؟ ايه يا عم؟ والله ما اعرف صلى على ايه النبي يا عم. في ايه يا عم؟ ايه بنسأل على مريض هربان من المستشفى بس. فين ده يا حبيبي؟ عنده مرض جلدي. لا والله ما مش حقيقي. ما انا شربتها